راه كبيرة الخوت تبارك الله، عائلية، وفيها جهة الثلاجة ما مقسوماش. جبنا لكم الخوت الثلاجة ديال هيسانس، هذه الجهة ديال الثلاجة ديالها ما مفرقاش من الفوق. لكم الحرارة ديالها كنجربوهم الحمد لله، عاد كنبيعوهم 6 درجات، جاية métal cooling من الداخل باش كتحافظ على البرودة، واخا كتكون الباب هكا محلولة ديك ال inox ديالها كيخلي البرودة ديالها ما تنحرقش. هادو المجور ديال الخضرة ديالها الحمد لله ما كتكونش فيها ال défaut، كتجمد بزاف الفوق ولا شي حاجة. عندنا هذا اللي في الوسط هنايا، داك ردوه فريغو ولا الثلاجة اللي بغينا. دابا انا راني رادو congélateur باش يجمد، ناقص 14. وهذا اللي تحت هذا ديما كيكون congélateur، هذا فين جوج صنادق سوكيز تبارك الله، هذا ديما frigo. ال congélateur شحال ما بغينا نديرو هنايا كيكون داكشي ب l'afficheur ديالها من الترموستا ديالها من هنا كيتقاد. دابا راني دايرة في ناقص 17، فاش كتوصل ليا ديك الدرجة بحال كينقص الموتور من la vitesse ديالو، بغينا نطلعو حتى ما اكثر يمكن نقادها من هنا كتوصل حتى ناقص 24. ديك الساعة دابا نعاود ان شاء الله نعبرها لكم تكون فيها البرودة ناقص 24. نعبر لكم هنايا بالترمومتر كتشوف ناقص 24 مباشرة. دابا هادو فاش كنجربهم صافي كنقص لهم البروديه ديالهم، اللي كنعمروها بالماء باش كنخرجوا الماء بارد الا ما كنحتاجو في الصيف نبقى ديك الساعة نحلو الباب ديال الثلاجة. وراه كبيرة تبارك الله عائلية.